عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، وان شاء الله الناس الكل تكونوا بخير. وصفتي اليوم باش نعملوا barquettes. واول باش نحضر ال pâte brisée اللي هي متكونه من 250 غرام فرينه، عليهم 125 غرام زبده، شوية ملح. نخدم الزبدة والفرينه بالباهي، من بعد كنفقس كعب عظم حتى تتلم معايا العجينه، وحتى كان ما تلمتش معاكم زيدوها شوية ماء من غير ما تعجنوها. خليتها ترتاح قرابة نصيف ساعه، بعديك حليتها وعندي القوالب هذوما باش نخدم بهم. وقبل ما نحطها في ال four باش نحطها في الفريجيدير ترتاح قرابة ربيع ساعة، ومن بعديك ندخلها لل four دريج من الزمان ونحط لها ال farce. ونسيت ما قلت لكمش، معناتها لازم تثقبوها باش ما تتنفخش معاكم. ال farce حطيت عظم مسموط، حطيت ال thon كبار، سبناخ ذبلته في شوية زبده، شوية معدنوس، جبن râpé، ونكمل نفقس العظم، وهكا نحط لها ال farce وندخلها لل four قرابة درجين من زمان وتحضر معنا. هي كان العظم بركة مش طيب، جات بنينة وهشوشة على الاخر. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وصحة لي وصحة ليكم وبسلامة.